السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحفيظ المقيت الحسير الجليل الكريم الرقيب المجيب الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين المحصي المبدي المعيد المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف المالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المعطي المانع الضار النافع النور الهادي الباقي الوارث الرشيد الصبور. अभी आपने अल्लाह के अस्माए हुस्ना को सुना। यकीनन इनका ज़िक्र, इनका सुनना, इनका ज़बान पर लाना हर लिहाज से फ़ायदेमंद, वो दुनिया के एतबार से भी हो और आखिरत के एतबार से भी हो। तो आइए एक बार फिर अस्माए हुस्ना किसी दूसरे तालिब इल्म बिरादर मोहम्मद बिलाल से सुनते हैं। हम उनको दावत देते हैं कि वो आएँ और अस्माए हुस्ना पेश करें।